Mini vlog. صباح الخير عليكم خوتي، كي صبحتوا مزيان؟ نتمنى من الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. جاو عندي شي clients من فاس وقلت غنشارك معكم هذا الفيديو، ونتمنى من الله الاعجاب ديالكم. دابا لقيتوني يلا وصلت، لقيتونا كنريقلوا الزيتون وكيشوف الزيتون اللي غيدي. دابا خليتهم كيريقلوا الزيتون وانا مشيت نجيب المرسيدس، غنحيد الكراسة باش نطلعهم للسطح باش نسارجو ديك الزيتون اللي غنهبطوه الماكينه. وان شاء الله اليوم غنقول لكم الزيتون شحال كيعطي من ليترو للقنطار. دابا لقيتوني يلاه كنزل الكراسة ضروري حيت عندي الكمية بزاف، حيت هاد ال client اللي جا عندي من فاس غيدي ديك الكمية الزيتون اللي عندنا مجموعة كاملة غيديها. هذا علاش ضروري خصني نحيد الكراسة الله يتوا في الطوموبيل. دابا لقيتوني خرجت الكراسة باش نطلعهم للسطح حيت غنحتاجوهم في ال village. هذا علاش خصني نهبطهم معايا، ما بغيتش نخليهم هنا في الدار، درتهم في السطح. دابا غنزل عاوتاني غنجيب ديك الكرسي الصغير حتى هو غنديرو في السطح ضروري، هذاك هو كلشي ما نخليوهش من ورانا، درتو في السطح. دابا غنزل باش ندي ديك الكرسي وديك الميكا ما غنحتاجهمش. شديت الباب ديالي غنديهم غنحطهم حدا الدار. ودابا غنطلع غنديماري وغنقول بسم الله وتوكلنا عليك الله باش ندو المرسيدس ديالنا باش نسارجو ديك الزيتون اللي عندنا مجموع كامل، غنديوه وغنديوه المعصره باش نطحنوه، حيت السيد خصو يمشي بحالو بكري باش يوصل قبل ما ينطاس الظلام. هذا علاش كنزربو باش نصيفطوه بحالو بكري. دابا لقيتوني دورت وغنمشي في كاين الزيتون بلاصة الطوموبيل ديالي هنا في هذه البلاصة غنخليها. دابا خوتي ريقلنا الزيتون، دابا كنزيرو الخناشي، كنريقلو الخناشي، كنقصو من الخناشي اللي عامرين بزاف باش يتشدوا لنا. ضروري خصنا نشدوهم مزيان باش ما يطرطقوناش في الطوموبيل ويوصلوا هما هذوك للماكينه. كما كتشوفوا معايا السيد كيشوف الزيتون اخوتي، الزيتون د بني زروال مطلوب الاخوان، الجودة وكل شيء تما. الزيتون اخوتي باقي برقوقي، كاين الزيتون زراق والزيتون كحال والزيتون احمر. ضروري خاص الزيتون يكون مخلط باش كيعطي الزيت في الجودة مزيانه، وحتى في المذاق كيجي المذاق ازوين. ما يمكنلكش تطحن الزيت، طحن الزيتون غير الزراق بوحدو ولا الكحل بوحدو، ضروري خاصك تخلط باش الزيت كتجي بنينه. لقيتونا دابا ريقلنا الخناشي وزيرناها مشديناها بسبيلو. دابا غنفتحوا الباب ديال الطوموبيل باش نوزنوا شحال ديال الزيتون تما مجموع كامل، حيت هو غيدي الكمية بزاف. ضروري كنجيبوا جوج الخناشي كنحطوهم على الميزان وكنوزنوهم شحال فيهم من الكيلو، والخوادري كيقيد وحنايا كنسرجو في الطوموبيل. كما كتشوفوا معايا الصراحة الخناشي توقل بزاف، وهكاك ديما جبيلو في المهمات الصعبة ديما حاضر. وتا هاد الفاسي تا هو عاوتاني كيعاونني، ضروري كنسرجو انا وياه، هو يعول عليا وانا نعول عليه. دابا كما كتشوفوا معايا كنحطو جوج خناشي في الميزان كيساويو خطر من 131 140 كيلو، كنديروهم في الطوموبيل. عاوتاني كنرجعو نجيبو جوج الخناشي وكنحطوهم في الميزان. دابا قربنا نسالو اخوتي، كما كتشوفوا معايا الحبيبة ديالي مجال باب الباب بالزيتون تبارك الله وما شاء الله. ما كرهتش نخدم هذا العام كامل بحال هكا بالزيتون، هبط 3 طون 2 طون ديال الزيتون، حيت المواسم دا خوتي الزيتون هو اللي كيكون فيه الصرف شوية، وتصحى 207 هما كيتروجوا في وقت الزيتون، حيت الزيتون فيه البركة وكل شيء كيتروج منه بالصغار بالكبار بالحديد بكل شيء. دابا لقيتونا سالينا خوتي، دابا خصنا نزيروا البيبان ديالنا باش نتحاسبوا مع السياد، وغنجمعوا ديك الوزنات اللي جمعنا كامل اللي وزننا كاملين باش نشوفوا شحال ديال الزيتون صار في الطوموبيل. دابا شديت البيبان وهما بقاو كيتحاسبوا هما والخوادري على الكمية اللي تما مجموعة، كيجمعوا ديك الوزنات. لقينا 3 طون و100 وشي حاجة، ديك شي حاجة حيدناها خلينا 3 طون و100. دابا كيتحاسبوا شي حاجات ديال الفلوس هما والخاوه ديالي كما كتشوفوا معايا. هو جاب البوسطون ديال الفلوس مسكين كيقول لي مشات الفلوس بقى البوسطون خاوي، خاص غير الصحة والسلامة كلشي كيجي مع الوقت. هنا لقيتو الخوادري كيطلب له بالرباح سالا وتحاسبوا هما والخاوه ديالي. دابا غنشدو الطريق ديالنا ان شاء الله الى الماكينة. الحبيبة اخوتي الروايض عندها ناعسين في الارض حيت هزات 3 طون و100 وشي حاجة، اقسم بالله مسكينه ما وصلتها الماكينة حتى القلب ديالي بيسكوت، حيت الصراحة المرسيدس ديالي عزيزه وما نقدرش نهز عليها الثقال بزاف. دابا لقيتونا وصلنا الماكينة ودوزنا في الميزان. ضروري اخوتي ملي كنوصل الماكينة قبل ما كنزل الزيتون حتى كدوز الميزان الكبير كدوزن الزيتون والطوموبيل شحال فيها ديال الكيلو، وغير يمكن لك ترجع عاوتاني الطريف في الاخر شحال الطوموبيل فيها باش كيخرج لك العبار شحال ديال الزيتون. دابا لقيتونا نزلنا الزيتون حطيناه في الحفرة باش يجي سايل حيت الماكينة خوتي خاوية، هذا علاش لقيتونا حنا الاولين. دابا رجعنا للميزان باش نطاروا الطوموبيل، ريقلنا المسائل ديالنا مع مول الماكينة وعطانا شحال من الطون تمايا ديال الزيتون، لقينا 3 طون و100 كما لقينا في الميزان. دابا خلينا الزيتون على ما يديمارو الماكينة، مشينا باش نديرو واحد براد ديال اتاي ونحلوا الادمغه ديالنا. لقيتونا جالسين انا والاصدقاء وكبينا اتاي. ضروري اخوتي على ما ديماري الماكينة وغير يمكننا نمشيو نحضروا على الزيتون ديالنا. دابا ديمارات الماكينة ومشينا، دابا غيطرطقوا الخناشي باش يكبوا الزيتون في الحفرة باش يتطحن. كان قريبا الاذان ديال الظهر. دابا الزيتون راه طالع في الصمته كيمشي اخوتي كيتغسل. حنا غنشاركوا معكم كلشي اخوتي، شوفوا معايا جوده الزيتون كيفاش ني تبارك الله وما شاء الله. هذه البلاصة كيخرج فيها اخوتي الزبل ديال الزيتون، وهذه البلاصة كيتغسل فيها الزيتون كما كتشوفوا معايا، كيتغسل بالماء سخون. وهذه البلاصة كيدوز فيها غير الزيتون بوحدو باش كيطلع الماكينة باش كيتطحن. شوفوا كما كتشوفوا معايا الاخوان، كطيح على الحبة لاختها، كطلع في هذه البلاصة هذه، في هذه القادوسه هذه كيطلع الزيتون، كيطلع باش كيمشي كتطحن. هنا كيهبط اخوتي كما كتشوفوا معايا، خدامه الماكينة كتطحن تاع كطحنو مزيان وغير يمكن له يدوز لك الزيت البلاصة ديالو. خليتهم كيطحنوا اخوتي كأذن الظهر، مشيت باش نحيد السبرديله ديالي باش نمشي نتوضا ونصلي الصلاة ديالي في التوقيت ديالها. لقيتوني كنحيد الصباط، درت السنداله، دابا غنسد الباب باش نمشيو نتوضا. وهاد الماكينة اخوتي فيها كلشي، فيها المرحاض، فيها المسجد، كلشي، والقهوة اللي بغيتها كاينه هنا في المعصره. دابا لقيتوني كنتوضا، ساليت اللوضو ديالي، دابا غنمشيو للمسجد باش نصلوا. الله يتقبل. ضروري الاخوان الصلاة في التوقيت ديالها. بعد ما صلينا اخوتي رجعنا باش نديروا الصباط ديالنا باش نمشيو عاوتاني عند الاخوان. ضروري اخوتي ما غنمشيش من الماكينة حتى نصيفط ال client يمشي بحالو، ماشي وصلتو الماكينة نسمح فيه ونمشي، ضروري خص ال client يمشي ويرجع. دابا دخلت الطوموبيل ديالي، نزلت الكراسة، ضروري خصني نريقل الكراسة باش نرجع ال village. الا كاين شي بلايص نطلعهم في يدنا، طالعين واخا نجيبو على المازوت ديالنا. دوزت الخميه وهنا غنقول لكم تحياتي. مشيت اخوتي باش نجيب ديك الخناشي اللي هبط فيهم الزيتون، حيت الخناشي ما خصناش نضيعوهم، حيت غاليين اخوتي كيديروا 3 دراهم للخنشه. وانا وصيت الدراري اللي خدامين في الماكينة قلت لهم ما تشروهمش، هذا علاش خاصني عاوتاني نجمع فيهم الزيتون. رجعنا عند السيد، دابا غنزلوا ديك البواده اللي مجموعة في الطوموبيل كامل اللي جا معاه باش نعمروا فيهم الزيت ان شاء الله. واليوم ان شاء الله غنقول لكم شحال عطانا خوتي الزيتون بالتفصيل. شوفوا معايا تبارك الله وما شاء الله على الزيت ديال بني زروه كيفاش اني خاضره اخوتي. والصراحة اخوتي دقته اقسم بالله فيها واحد المذاق، الصراحة اي واحد دقات الزيت اخوتي تعجبه، واي واحد باغي الزيتون مرحبا به، واي واحد باغي الزيت حتى هي كنبيعها موجودة. بعد ما سالينا اخوتي من الطحين، دابا كنسارجي مع السيد، كنسارجي مع ديك البواده اللي عمرهم بالزيت تبارك الله وما شاء الله. الاخوان هاد الزيتون اللي هبطناه الماكينة عطاها 14 يطرو، وكاين الزيتون مازال كما كيطول، والزيتون كيزيد يعطيه في الكمية. ما نكذبش عليكم ونقول لكم كيعطي 20 ولا يعطي 30. الزيتون هذا اللي طحناه عطاه 14. هنا خليتهم هما مشاو بحالهم وانا غنشبر الطريق باش نطلع بحالي. وهنا غيسالي mini vlog ديالنا. تحياتي خاصة اخوتي المغاربة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وتحياتي خاصة اخوتنا الجزائريين وكاع الدول العربية اللي كتشاهد يوميات جبيلو. تحياتي خاصة لهم من عاصمة بني زروال اقليم تاونات. كنحييكم بهذا الفيديو. والناس اللي خصها الزيتون وخاصها الزيت مرحبا بكم اخوتي، هذا هو الرقم الواتساب ديالي 24 ل 24 مفتوح. اي واحد بغى شي حاجة مرحبا به عند خوكم جبيلو، توصيل بالمجان في جميع المدن. اللي ما بغاش يجي يطحن اخوتي مرحبا به، ما عليه غير يدير الطلب، يصوني عليا يدير الطلب ديالو وانا نطحن له الزيتون ونصيفط له الزيت. واللي باغي الزيت حتى هي موجودة كنبيعوها اخوتي. هادشي اللي كاين، نتمنى من الله يكون عجبكم الفيديو، وهادشي اللي كاين اخوتي، ومع السلامة.